حسين من نصر شاف واحد اي عراقي ايه شاعر يعني نعم ونمتون يعني ضعيفين في الشعر ايوه قال لي احنا ضعيفين نعم قال لي لا تعال راوي نعم اي وجاب قرأ القصيدة وش قال لي؟ قال له مر علي البيت قال له مر علي البيت مر علي الصحن مر علي الصحن بكره اي مر علي الصحن وخذه وجاب بيتنا وهم مسوينها من اول ولا سواها في الليل في الليل سواها سواها في الليل ايوه الكوفه تزلزلت من صال مسلم ورجفت بصياح بصياح حام وحمل وحده الحيد ودع الدم بحر سفاح جميل حام احرب طرب ضهضه بشجاع الحرب بن عدنان جميل حاطت بي وحاطبها الحيد وحط بالفرسان لطيف جالوا جدلوا وعزلوا الروس وروع الشجعان كفو خف الكفر كوفان مسلم واستلم الارواح جميل كم راحت ارواح وراح مسلم من حمل على القوم كم مس الشجاع القاع كم مرعى بقلوب وقروم اشرق وبرق وفرق وخوض خيلها بالدموم جميل كردسها واخلسها بباس الباس للجحجاح جحجاح الحرب مغوار ضاري غام من غابه صرع زعزع وضعضع اركان الظلم واحزابه جميل ثابت جدم محد جدم يخطب جدم ينبابه طش طبر وقبر عليها من كتر الصياح يا سلام رجك الناحيه بالنوح بالكوفه ونواحيها لف الزلم فوق الخيل اولها على تاليها جميل صول ودهل وزلزل ودلل كل طواغيها سبع الموت ما يرتاح باسم ثغره مرتاح باسم ثغره مرتاح مسلم مختشى ولاهاب جميل من دارة بدار القوم صاحبها وسلع للباب ذكره بعم الحيد حيد الفارس الأحزاب عرض وطول بيها يجود متروع زلم ورماح جميل شنه رماح شنه سيوف شنه الزلم شنه الخيل خل جموحها آحاد وجر دمومها كالسيل الله أكبر كل ما زادها ابن الزاد زاد بها الكدر والويل خلى نهارها كالليل وابدا بالجثث الابطال يا سلام على ذاك العراقي وكبل فمه وكبل راسه وقال ما حد كفو مثل اللي جبت صحيح الوقت هذا ما في قلت بكره تعال وانا اقرا هذا تحفظها قلت لي احفظها القلب مفتوح وشباب وشباب حفظها يا سلام عليك